السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أهلا بيكم. هنتكلم النهاردة في مشكلة بتبقى موجودة دايما في فصل الشتاء، مشكلة بتؤرق الكثير من الناس وبتتعبهم جدا، مشكلة العطس، مشكلة الشخير، مشكلة الجيوب الأنفية عامة. مشكلة الجيوب الأنفية بتعتبر مشكلة رهيبة في فصل الشتاء لأنها بتزيد بالذات مع وجود البرد وزيادة حساسية الجيوب الأنفية والتهابات الجيوب الأنفية والتهابات الحلق واحتقان الحلق واحتقان الجيوب الأنفية. مشكلة العطس بتزيد، مشكلة الشخير بتزيد. طبعا دي بتبقى مشكلة لبعض الناس. النهاردة بإذن الله نقدم لهم الحل النهائي ليها. الحل النهائي ليها في قرص أقل من جنيه، الحقيقة قوي جدا وفعال جدا، بيحتوي على تركيبة مميزة جدا لوقف أعراض الحساسية الخاصة بالأنف والحلق والجهاز العلوي التنفسي بسرعة شديدة جدا، زائد إن في مادة أخرى موجودة فيه بتحافظ على إزالة الاحتقانات اللي موجودة في هذه الأماكن، وبالتالي بتروح كل أعراض العطس والرشح والزكام وحساسية والتهابات الجيوب الأنفية، والحقيقة بتبقى نتيجتها فعالة جدا. النهاردة بنتكلم عن أقراص ممتدة المفعول، أقراص بتستعمل كل 12 ساعة، أقراص اسمها ديكانسيت. ديكانسيت اس ار، ديكانسيت اس ار يعني ديكانسيت ممتدة المفعول. سستيند ريليز، سستيند ريليز يعني اقراص ممتده المفعول موجوده فيها المادتين الفعالين بتوعنا اللي هم سيتريزين هيدروكلورايد 5 مللي جرام، احسن علاج لاحتقانات حساسيه الجيوب الانفيه، وايضا السودوفيدرين هيدروكلورايد بتركيز 120 مللي جرام ممتد المفعول، وهو احسن علاج على الاطلاق لاحتقان الجيوب الانفيه والتخلص من اعراض الرشح واعراض العطس واعراض الزكام واعراض تهيج العين واحمرار العين نتيجه للجيوب الانفيه واعراض تدميع العين او دموع العين والشخير، ويخلصك من الشخير ايضا. مش بس كده، ده كمان من اهم مميزاته ان هو طبعا ممتد المفعول، بيقعد 12 ساعه، بناخده الصبح وبالليل بس. الماده اللي فيه ماده الستريزين قويه جدا كمضاده لحساسيه الجيوب الانفيه. مادة السودوفيدرين هيدروكلورايد مضاد ممتازة جدا لإزالة الاحتقان اللي موجود في الأنف والموجود في الحلق وفي الجيوب الأنفية. طبعا بيجيب نتيجة ممتازة جدا الديكانسيت اس ار. طيب الجرعة بتاعته ازاي؟ بيستخدم حباية كل 12 ساعة، يعني مرة الصبح ومرة بالليل بعد الأكل. ممنوع استعماله للحوامل، للمرضعات، لمرضى الكبد والكلى، لمرضى ارتفاع ضغطهم عالي، للناس اللي هم طبعا عندهم مثلا القلب، او الناس اللي عندهم الغده، او الناس اللي عندهم مرض السكري. كل ده طبعا يجب استشاره الطبيب فيه. طبعا بيبقى استعماله تحت اشراف طبيب على اساس ان ما يبقاش فيه اي مشاكل منه ان شاء الله. لكن فيما عدا ذلك هو دواء ممتاز جدا، دواء قوي جدا، دواء فعال جدا، هيخلصك من الرشح، هيخلصك من العطس المستمر، هيخلصك من احتقان الجيوب الانفيه، هيخلصك من حساسيه الجيوب الانفيه، هيخلصك من الشخير. ايضا هيعالج معاك هذه الاعراض كلها بمنتهى الكفاءه وبمنتهى القوه. الديكانسيت اس ار علبه انتاج شركه محترمه جدا من شركات الادويه المصريه. طبعا هنا موجود عندنا علبه فيها شريطين، الشريط 10 اقراص ب 9 جنيه، الشريط 10 اقراص ب 9 جنيه. اللي عنده ضغط عالي، اللي عنده سكر، اللي عنده كبد، اللي عنده كلى، اللي عنده اي اعراض من هذه الاعراض يا جماعه يستشير الطبيب قبل ما يستعمله. فيما عدا ذلك هيجيب نتيجه كويسه جدا. يستعمل من فوق طبعا للحبايه قلنا كل 12 ساعه، ونقدر نستعمله من فوق 12 سنه، مفيش اي مشاكل خالص. ممكن نستعمل قرص حتى يوميا للاطفال اللي هم فوق 12 سنه حتى 18 سنه. بعد كده يبتدي يستعمل قرص الصبح قرص بالليل، بيجيب نتيجه ممتازه جدا. الديكانسيت اس ار فعلا حل نهائي وقوي جدا لاحتقان وطبعا لاحتقان وحساسيه الجيوب الانفيه. واتمنى لحضراتكم دايما دوام الصحه والعافيه. واللي عجبته المعلومه في فيديو النهارده يا ريت يعمل لها لايك كتير يا جماعه، وشير مع اصدقائه عشان تعم الفائده. واللي بيشوف معايا القناه لاول مره يشرفنا بالاشتراك في القناه، قناه الدكتور محمد غباشي للمعلومات الدوائيه. ان شاء الله هتلاقي فيها كل جديد وكل مفيد وكل جواهر والادويه الممتازه اللي موجوده في سوق الدواء المصري، سريعه المفعول، وايضا يكون سعرها في متناول الجميع ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.